بص بقى، سواء انت زعلان او مش زعلان فشوف الفيديو ده مهم. لان ليه بقى؟ لان انت لو مش زعلان هتزعل بعد كده، ولو زعلان بعد كده هتبقى سعيد، مش هتزعل هنشوف. لو انت من نوع الناس اللي دايما بيقول ايه، انا منحوس، انا الدنيا جايه عليا، انا ما شفتش يوم حلو من ساعه ما اتولدت، فبص ده غالبا بتبقى افكار سلبيه جايه من الشيطان، بسبب ان انت عندك مشاكل او حاجه زي كده. طبيعي كل واحد عنده مشاكل، بس في نوع من الناس بتسالهم مثلا انت عامل ايه كده، يقول لك الحمد لله والله في نعمه وفضل. في غيرك بقى انا تعبان وعندي فدوت يعني بيزود تعب وتعب. وخليك عارف ان انت ايه، يعني الحاجه اللي انت اللي فيها دي لو انت مش قدها ربنا ما كانش ابتلاك بيها. ليه؟ لان لا يكلف الله نفسا الا وسعها. وانت برضو قول ايه دايما، ربنا ولا تحملنا ما لا طاقه لنا به. دايما تقول ربنا ان هو ما يحملكش حاجه انت مش قدها، وكده كده ربنا يعني مش هيكلفك حاجه الا وهي في وسعك. افترض خلاص بقى انت اقتنعت، لو اقتنعت يعني، ما اقتنعتش اسمع فيديو تاني. اقتنعت خلاص ان انت كده قدها وهتقدر تصبر وتستحمل، بس برضو يعني كل واحد ليه طاقه، ما حدش بيقدر يستحمل للابد. خليك فاكر ان